بزاف من كبار المحاربين في عصر النهضة الإيطالية خادوا معارك شجاعة في حماية بلادهم والرؤساء ديالهم قبل ما يتم ترحيلهم، سجنهم ولا القتل ديالهم. علاش؟ المشكلة ما كتجلاش في القوة ولا الشجاعة ولا الجرأة ديالهم. الحقيقة هو أنه كانوا بزاف ديال المحاربين اللي عندهم نفس صفات الشجاعة وكان من السهل استبدالهم، والقتل ديالهم زايد ناقص. منين كتخليو الناس يعولوا عليكم فرا كتحكموا تماما في الظروف، وكيولي من السهل عليكم تحكموا في الناس منين كيعتمدوا عليكم كليا. هادشي لاش ما عمركم تعلموا الرؤساء ولا المدراء ديالكم شي حاجه لدرجه انهم يوليو مكتافين ذاتيا، حيت غيكركبوكم مع الدروج. هادشي لاش باش ما تطيحوش في الوضعيه جوج اقتراحات كيطرحوا عليكم. من جهه اختاروا مدير ولا موظف ذو شخصيه ضعيفه، ومن جهه واحده اخرى جعلوهم يعتمدوا عليكم لدرجه انهم ما يمكنش لهم ينجزوا ولا يديروا شي حاجه بلا بيكم. خليوهم يرتبطوا بالمصير ديالكم لدرجه انهم ما يمكنش لهم يتخلصوا منكم بسهوله. هادشي لاش خاصكم تطوروا شي كفاءه وتكونوا الوحيدين اللي تقدروا تنجزوا داكشي اللي كديروا. بالنسبه للسلطه، السمعه ديال الشخص مهمه بزاف لدرجه انكم تقدروا تربحوا وتخليو الناس يبغيوكم ويحترموكم على هذا الاساس. سمعه كبيره كيمكن لها تعزز القوه ديالكم وبالتالي تمنع الخصوم المحتملين ديالكم من معرفه شكون نتوما حقيقيا. السمعه كتكرس الحضور ونقاط القوه ديالكم بلا ما تضيعوا طاقتكم. اما من ناحيه واحده اخرى، الا كانت السمعه ديالكم مشوهه فرا غادي تهاجموا من كاع الجوايه. صنعوا لراسكم سمعه حتى واحد ما يمكن ليه يخترقها. إذا كنتم مبتدئين في أي دومين فرا كتنطلقوا من الزيرو باش تثبتوا راسكم كشخصية ذات سلطة، ولكن نتوما راه يلاه بادين، كي غادي ديروا ليها؟ اللي يمكن لكم ديروا هو تسوقوا الصورة ديالكم على أساس نتوما ناس منظمين مجتهدين وذوي ثقة. وواخا هكاك حظيو ديما، حيت خطأ واحد يقدر يوسخ السمعة ديالكم. تبنيو صورة إيجابية عليكم كشخص وتبغيو الناس يعترفوا بكم هما جوج حوايج مختلفين. كيف كيقول ليك كبر خبزتك تتباع. تكشفوا على النوايا الحقيقيه ديالكم ولا الخطط اللي كتنهجوا قليل ما كتكون مساله مفيده ومربحه. بزاف ديال الناس يقدروا يختلفوا معكم ولا كاع كفس يعتقدوا ان اهدافكم كتعارض مع اهدافهم، الشيء اللي يقدر يؤدي لمواجهه خطيره. سمعوا مزيان هادشي اللي غنقول لكم. خليوا غريزه الانسان في الثقه بالمظاهر تخدم ليكم. استعملوا مراوغات وحيل باش تلفوا بها الناس اللي مستهدفين. كل شيء متفق على انه ما يمكنش لكم تخفيوا النوايا ديالكم الحقيقيه وتعزلوا راسكم على العالم. بالعكس دويو عليها، ولكن ماشي كلها، وماشي النوايا ديالكم الحقيقيه. ما كرهناش، ولكن للاسف حنا عايشين في عالم طاغي عليه ثقافه الفرديه والذاتيه، بالعربيه كلك كيضرب على راسه. هادشي لاش ما تدويوش على المخططات ديالكم لاي واحد وما تعطيوش راس الخيط. بهاد الطريقه الخصوم ديالكم غيلقاو صعوبه باش يعرفوا عليكم شي حاجه، وبالتالي ما غيقدروا يشدوا عليكم والو، حيت بالنسبه لهم كتبانوا لهم ودودين منفتحين وجديرين بالثقه. خفيو السلوك ديالكم باستخدام الضبابيه. الناس ما كيمكن لهم يركزوا غير على حاجه وحده وصافي. ما يمكنش لهم يعرفوا ان الشخص اللي كيدويو معاه خدام على استراتيجيه مغايره، وبهذه الطريقه حتى واحد ما يمكن ليه يستخدم افكاركم ضدكم، وحتى هادوك اللي باغيين يضربوكم بسلاحكم غيكونوا 100% غالطين. حضيو راسكم من صحابكم. من جهه كاينين بزاف اللي غادي يخونوكم حيت كيحسدوكم. خاصكم تعرفوا تحكموا على شكون اللي باغي لكم الخير، اللي ديما بجنبكم وفي كاع المواقف. ومن جهه ثانيه كاين واحد النوع اخر اللي غيفتخر بالصفات، المهارات والانجازات ديالكم. المشكله مع هذا النوع هو ما يمكنش ليكم تعرفوا المشاعر ديالهم الحقيقيه تجاهكم. واش كيبغيوكم من قلبهم ولا كينافقوكم وكيبغيوكم على حاجتهم؟ بيني وبينكم خاصنا نخافوا اكثر من صحابنا، حيت كيعرفونا مزيان والضربه ديالهم كتألم وكتقصح بزاف. من ناحيه واحده اخرى يقدر يجيكم هادشي اللي غنقول دابا متناقض، ولكن يمكن لينا نستخدموا الاعداء ديالنا للصالح ديالنا ويفيدونا، خصوصا اذا تثبت انهم اكثر كفاءه من صحابنا. كيفاش زعما؟ في الحقيقه الاعداء ديالنا كيحسونا بالخطر والمنافسه، الشيء اللي كيدفعنا باش نكونوا ديما احسن ونقلبوا على ما هو افضل لينا. بحال على سبيل المثال في الخدمه ولا المدرسه كتعطانا شي مهمه مع شي واحد ما كيكونش عندنا معاه وكتكون بيناتنا حساسيه، وغير بالعناد باش نبينوا ليه باللي حنا احسن منه ومتفوقين عليه كنديروا اكثر من جهدنا. وبالعكس مع صحابنا كيكون تهاون، شي كيعول على شي وفي الاخر الخدمه كدار حتى للدقيقه الاخرى ولا ما كدارش كاع. اما الى اعدائنا ولا صحابنا فراه غيكونوا اكثر وفاء وولاء لينا، حيت غيبغيو ديما يثبتوا راسهم لينا. هادشي لاش الا ما كانش عندكم شي عدو قلبوا عليه من دابا.
بغينا ولا كرهنا الناس كيحكموا على كلشي من المظهر واللي ما كيتشاف ما عنده قيمه. ما تغرقوش وسط الناس وتنساو راسكم، كونوا نتوما هما النقطه المحوريه اللي كلشي كيدور عليها. كبروا من راسكم وفي نفس الوقت كونوا اكثر حيويه وغموض، كونوا داك المغناطيس اللي كيجذب كاع الانتباه وسطعوا بالنور ديال شخصيتكم. استخدموا حكمة الناس والخبرة ديالهم، معرفتهم وخدمتهم في تعزيز الأهداف والطموحات ديالكم باش في الآخر يمكن لكم تحصلوا دغيا على داكشي اللي بغيتوا توصلوا ليه. من واحد الجهة غتوفروا وقتكم وطاقتكم، ومن جهة واحدة أخرى غتكونوا أكثر كفاءة، إنتاجية ومجتهدين حيت مركزين على داكشي اللي كتعرفوا ديروا. منين كتفوضوا المهام الخدمة اللي كديروها بساعة ديال المكانة وانتم بوحدكم غتوليو تنجزوها في 15 دقيقة، وفي الآخر نتوما اللي غتخرجوا منتصرين في المشروع ديالكم. عقلوا مزيان، ما ديروش داكشي اللي يمكن الاخرين يديروه في بلاصتكم. ملي كتجبروا شي واحد على ردة فعل ولا انفعال كيف ما كان، فراه كتكونوا مسيطرين على الوضعيه. الخطا اللي تقدروا ترتكبوا هو تنفعلوا ولا تحطيتوا في شي موقف عدواني، شي واحد تهكم عليكم ولا عايركم مثلا وتبغيو تردوا عليه بالمثل. الصبر والحيله احسن من الانفعال والعدوان، الهدوء والتريث احسن من سخونيه الراس والزعامه، والانتقام هو وجبه كتكال بارده. تجيبوا الوقت هادشي لاش الحل هو منين كتصدرجوا الخصوم ديالكم في المنطقه ديالكم. نتوما اللي كتحكموا في الوضعيه، كتجبروهم يتصرفوا بطريقه دفاعيه وبالتالي كيوليو معروضين اكثر لارتكاب الاغلاط. في هذه اللحظه كل شيء بين يديكم. الانتصار اللحظي اللي كتحققوه من خلال الغوات، التعربيط ولا الرفع ديالكم للصوت ديالكم ما هو الا انتصار صغير رخيص وما عنده حتى قيمه. واخا يكون عندكم الحق الا طحتوا في شي واحد ما متفقش معاكم، كونوا على يقين انه غيلقى شي حاجه ما يقول لكم ولو غير منطقيه وتفرقع نتايا. زياده على هادشي، ما حد ما كتهضروا على داكشي اللي باغيين ولا اللي ما باغينش ديروا، ما حد ما كتضيعوا الوقت والطاقه ديالكم على والو. عمليه وحده كتساوي 1000 كلمه. نفذوا قلوا من الهضره ولو الظاهر وبالجهل. حرفيا الناس اللي مزاجيين سلبيين وبؤساء يمكن لهم يدمروا حياتكم. المزاجيه كتعادي ونقدروا نموتوا بسبب مصايب الناس الاخرين. هذه هي اللي كتسمى بتلصق غارق بغارق فغارق الاثنان. هاد الناس كتكون عندهم واحد الرغبه في تدمير اي حاجه ايجابيه وما كيرضاو بوالو واخا ما عرفتش شنو تعطيهم. الناس اللي منحوسين كيجيبوا النحس على راسهم، وبمعاونتكم ليهم كتجيبوه ليكم حتى نتوما. فضلوا معاشره ومرافقه ناس ناجحين وحيويين، ناس ايجابيين والناس اللي كيجروكم الفوق. منين كتخليو الناس يعتمدوا عليكم، كونوا متاكدين ان نتوما اللي عندكم السلطه ونتوما اللي محافظين على الاستقلاليه ديالكم. وهاد المساله منطقيه، حيت منين انت شي واحد ما كيحتاجكم فرا ما كتفيدوا بوالو وكتعتبروا زايد ناقص. باش تحافظوا على الاستقلاليه ديالكم خاصكم تاكدوا انه ما يمكنش تستغنى عليكم. ما حد ما كيتزاد الاعتماد عليكم، ما حد ما كتزاد الحريه ديالكم. ديروا في بالكم ان حتى حاجه ما تقدر تنجز بلا بكم. تعلموا كيفاش تخلقوا علاقات تبعيه وخليو الناس يعولوا عليكم. عمل مخلص وصادق كيغطي على 10 ديال الحقائق اللي ماشي نزيهه، ولكن حضيو راسكم من الناس الطاف بشكل مفرط. تقدر تجيكم متناقضه، ولكن الكرم والصدق ديال الناس في تعاملهم معكم كيجعلوكم اكثر انفتاح، وبالتالي سهل يتحكم الواحد فيكم. المساله هي مساله توازن، خاصكم تعرفوا امتى ومع من تكونوا ظريفين. الا كنتم محتاجين لشي واحد باش يعاونكم في شي مساله كيف ما كانت، ما كاينلاش تفكروا بالحوايج والخدمات اللي قدمتوها ليه من قبل. غادي نغالقوا، هذه كتسمى الشونطاج. في بلاصه هادشي بينوا ليه انه في القضيه حتى هو رابح، حيت علميا بالنسبه لعقل الانسان كل ما كيربح كل ما غيزيد يتحمس. الا شي واحد في مساعدته ليكم لقى مصلحته فرا ما غاديش يتردد باش يمد ليكم يد العون. معرفتكم المعلومات على المنافس ديالكم حاجه ضروريه، وما فيها باس توظفوا حيل باش تعرفوا توصلوا لداكشي اللي مهم بالنسبه ليكم. غيمكن ليكم تكونوا السباقين وتوقعوا الاحداث وبالتالي تحولوها للصالح ديالكم. في التجمعات ديالكم مثلا حلوا عينيكم وتصنتوا مزيان، اكتشفوا نقاط الضعف والنوايا ديال المحاورين ديالكم. بالعربيه ما تكونوش نيه بزاف، لاحظوا مزيان وما تثيقوش كلشي. عبر تاريخ الزمن بزاف ديال الرؤساء الحرب ندموا ملي عفاو وما دمروش العدو ديالهم كليا. في الحقيقه الا ما طردتوش الاعداء ديالكم 100% فرا كاين احتمال كبير باش يرجعوا ليكم وينتقموا منكم. يا تهاجموا عليهم في دقه وحده ولا سيروا تجلسوا مع راسكم، يا تقضيو تماما عليهم جسديا وعقليا ولا ما تقربوش ليهم. العدو اللي كتعطيوه فرصه ما غيزقلكمش وغيدمركم. ما تخليوش هاد القضيه تحقق.
ما حد ما كتبانوا ديما في الواجهه، ما حد ما كتطلعوا في الراس، ما فيها باس تغبروا مره وتخلقوا شويه ديال الغموض على شخصيتكم. وهذه مساله معروفه في العلاقات الرومانسيه، في البدايه كيتلاقاو بزاف حيت مازال ما كيتعارفوش، وملي كيكبروا كيتزادوا الاحاسيس، الشعور بغياب الشخص المحبوب كيحرك المشاعر وكيوليو باغيين غير يتلاقاو في اقرب وقت ممكن. اكثر من هذا الشيء، عدم شرحكم سبب غيابكم كيزيد يخلق الغموض والاهتمام بشخصيتكم، وعلى العكس الناس غيعياو وغيملوا منكم الا كنتو ديما حاضرين وموجودين. القله والندره في شي حاجه كتعطي قيمه لديك الحاجه. البشر مخلوقات عادة ما كتقلب على حوايج مألوفة في سلوكيات الناس، حيت هادشي كيعطيهم الإحساس بالسيطرة والتحكم. منين ما كيكونش التعامل متوقع بتصرفات مباغته وما مفهوماش، الخصوم ديالكم غيعياو بمحاولة تنبؤ التحركات ديالكم وتحليلها، غتحسوهم بالرعب وغيبقاو ديما حاضين منكم. هادشي علاش الحيوانات ساهلين في الصيد، كيتصرفوا بطريقة ثابتة ومن السهل علينا نتوقعوا تصرفاتها. منين كتبقاو محايدين واعتباطيين في تصرفاتكم كتزيدوا تكسبوا الاحترام والتقدير. عقلوا ديما الناس اللي خاضعين هما الوحيدين اللي كيتماشاو على حساب توقعات الناس الاخرين. العالم ما كان خطير فيه بزاف ديال الاعداء، وكل واحد فينا خصو يحمي راسو. كلشي غيقول لي على الحساب ان التحصين هو الحل باش تامنوا راسكم، ولكن معمر العزله ما كانت الحل، بالعكس كتزيد من المخاطر اكثر من انها تحمينا. من واحد الناحيه كيصعاب عليكم تحصلوا على معلومات على العالم الخارجي، وبالتالي غيصعاب عليكم اكتساب معرفه والحصول على علاقات وفرص اللي يمكن لها تعاونكم في المسار ديالكم. ومن ناحيه واحده اخرى بالمنظور استراتيجي، الهجوم عليكم غيكون سهل حيت كلشي عارفكم فين موجودين. العزله كتضر العقل، ومن الاحسن ليكم تخلطوا بين الناس وتخلقوا من بينهم حلفاء. اصلا البشر بطبيعتهم كائنات اجتماعيه، هادشي علاش السلطه كتعتمد على التعامل والاختلاط بين الناس. يعني باش تكون عندكم السلطه خاصكم تكونوا في مركز الاحداث واكثر انفتاح. بغض النظر على مدى القوه ديالكم، فراه ما يمكنش ليكم تحكموا ديما في ردة فعل الناس. هادشي علاش خاصكم تعرفوا شكون كتهاجموا. كاينين شي بشر مشكوك فيهم، حقودين وما عندهم حتى مشكل باش يأذيو الناس، بحال هادو ما كاينلاش تخرجوا معاهم اللعب. واخا يبانوا لكم كالم ولطاف، هاد الناس دغيا كيقلبوا وجههم ويقدروا يندموكم على الافعال ديالكم. ثيقوا بيا انهم ما غاديش يطرد. ما تثيقوش بالمظاهر، اللي عنده قلب اللفع يقدر يبين لكم الطيبه والتعاطف، وهادوك اللي كيهدوا فيهم الغوات بزاف غالبا ما كيكونوا خوافه. هادشي علاش ما خصكمش تثيقوا من الدقه الاولى بالصوره اللي كيمنحوها الناس على راسهم. المظاهر خداعه. الا تحطيتوا في شي وضعيه فاصله بين جوج اطراف، من المهم ما تجيو من جهه حتى شي واحد. فباش تكونوا محبوبين من عند الناس وتكسبوا احترامهم، ما خصكم تنحازوا لحتى شي جانب. بهذه الطريقه كتزرعوا الشك والتردد في عقل الناس، كتبينوا على انكم مثبتين باستنتاجات معقلنه، وبالتالي كيمكن لكم اتخاذ افضل القرارات. ماشي غداوين، الراي ديالكم غيكون وازن وعنده قيمه. ديروا في بالكم ان الشجاعه الحقيقيه كتجلى في تفادي خوض الصراعات وماشي الانتصار فيها. وفي حاله طلب منكم الانحياز شي جهه، اختاروا ديما الجهه ديالكم. في هذا العالم كلنا كنبغيو نبينوا للناس اننا اذكياء واقل غباء، ولكن بعض المرات الدهاء الحقيقي هو تبينوا للناس انهم اذكى منكم الا بغيتوا تحصلوا على داكشي اللي بغيتوا منه. اصلا حتى واحد ما كيبغي يحس انه كاين شي واحد ذكى منه، هادشي علاش تجنبوا ديما اهانه ذكاء الناس الاخرين. كاين واحد المثل صيني كيقول تشبه بالحلوف باش تصيد النمر. الناس ما غاديش يشكوا فيكم وغتجنبوا بزاف ديال المشاكل. اكثر الناس حكمه كيستافدوا من الغباء للصالح ديالهم. ادعاء السذاجه والغفله كيصنع المعجزات. ما كاين ما حسن تمويه من حماق القريه. إلا تحطيتو في شي موقف ديال الضعف، المقاومه والاستمرار في النضال على ود الكرامه مساله غالطه. المنصب الوحيد اللي غتكسبوه هو منصب شهيد. بعض المرات الانسحاب مفيد لكم باش تربحوا الوقت وتعافاو، تسترجعوا القوه ديالكم وتدرسوا العدو ديالكم مزيان. ما تمتعوش المتجبرين عليكم بخسارتكم. الضعيف هو اللي ما كيتنازلش منين كتكون مصلحته في التنازل. هادشي علاش رد العدوان بالعدوان مساله غالطه. تجنبوا الصراعات اللي ماشي ضروريه وتقاوموا مشاعر الغضب كيفتحوا لكم احتمال مفاجاه الخصوم ديالكم. اختاروا المعارك ديالكم وما تضيعوش الوقت في صراعات ما تقدروش تنتصروا فيها. خلاص ما تبغيو تجربوا بزاف ديال المشاريع، ركزوا على مشروع واحد وبعمق. الا بغيتوا تقيسوا في كلشي غدوخوا، في الاخر ما غتشدوا حتى حاجه وكلشي غيضيع من يديكم.
بزاف ديال الناس كيعتقدوا ان التفرع والتواجد ديالهم في بزاف ديال الميادين كيجعل منهم ناس ذوي سلطه. المشكله في التفرع هو انه دغيا كيقدر يتحول لنقطه ضعف. التشتت غيضر بيكم وغيمنعكم من اكتشاف افضل الفرص في تعزيز القوه ديالكم. اهتموا بالتعمق والتميز في شي دومين في بلاصه التوسع والامتداد. العبره بالجوده وماشي بالكم. ميزات الناس الحاشيه ولا الناس الطبقه الوسطى كتجعلهم يصداروا في عالم اللي كلشي كيدور فيه على السلطه والسياسه. المكانه ديالهم وسط المجتمع كتجعلهم يتقنوا فن الضبابيه، التلاعب، المدح والتنازل على راسهم قدام عظماء الناس، وفي نفس الوقت ممارسه السلطه ديالهم على الناس الاخرين بطريقه محترمه مؤدبه ورصينه. هادشي كيتضمن فن جذب الانتباه بلا ما يكونوا مركز الاهتمام، فن التواصل بلا ترتاره وهضره خاويه، تواجد في المكان المناسب في الوقت المناسب ومع الناس المناسبين. هاد الدقة في التعامل كتجعل نفوذهم وقوتهم يتفوقوا على الرؤساء والملوك ديالهم. تعلموا كيفاش تعاملوا بحال الناس الحاشية هي مهارة مفيدة بزاف في تأسيس قوة وسلطة في البيئة ديالهم. ما تقبلوش بالأدوار اللي كيفرضها عليكم المجتمع، بالعكس طوروا شخصية كتجذب الناس واهتمامهم ليكم، جعلوهم ما يملوش منكم. راه ضروري ما تحكموا بالصورة ديال هويتكم وما تخليوش الناس يحدوها في بلاصتكم، حيت بهاد الطريقة كتعزوا راسكم، كتحكموا في حياتكم وكتوليو ناس مؤثرين. وتجنبوا تلطيخ صورتكم وسمعتكم باخطاء وافعال اللي تندموا عليها. هذا القانون كيتمزج مع القوانين اللي شفنا في الاول على اهميه بناء الصوره ديالكم. واكثر من هادشي لو وقع شي غلط مثلا، هذا القانون كينص على استخدام التحرميات. كيقول ليك لالا وسيدي لو وقع شي مشكل اللي ملعوبه فيه السمعه ديالكم، لوحوا كاع اللوم على الناس الاخرين وسبوها فيهم. تقنيه ديال كبش الفداء. اجي بلاتي دابا في القانون 12 كتقول لينا كونوا صادقين وكرماء، ودابا ولينا في التضحيه شريان الصداع وقنيليا نقنيليك. وانا متفق معكم، وقبل ما نولي براسي كبش فداء ديال هاد التناقض، الا وان في الحقيقه كنا كنرتكبوا الاخطاء، ولكن هادشي ما كيعنيش اننا خاصنا نلوتوا الصوره ديالنا والماركه التجاريه ديال شخصيتنا. هادشي لاش خاصنا نتعلموا نخطيو ونحميو ريوسنا. الفكره هي تبعدوا الانظار على المصايب اللي تقدروا تحطوا فيها وتخليو صوره مثاليه ليكم. دبروا لراسكم، ولكن تجنبوا الاعتذار وخا تلاعبوا بالناس باش توصلوا لاهدافكم. وحنا متفقين ان هاد المساله ماشي اخلاقيه، وهادشي اللي كنقول فيه ماشي زوين. بعض المرات ما خصكش تكون نية بزاف وتاخد ديما الطريق المستقيمة والمباشرة في التعامل مع أمور الحياة، ولكن في شي مواقف هذا القانون يقدر يحمي السمعة ديالكم. هذه هي الدنيا. ناس كونهم اجتماعيين كيبغيو ينتميو لشي مجموعة وكتكون عندهم رغبة كبيرة بالإيمان في شي مشروع مؤسسة ولا فكرة كاع، بحال إلا كيبغيو يصنعوا لراسهم هوية. وهاد القضية تقدر تستغلها للصالح ديالك باش تكون نتا هو مركز المجموعة واللي كل شي كيدور عليه. الفكرة هي تكون بالنسبة ليهم مصدر الإلهام، تقدم لهم شي سبب ولا شي حاجة اللي يجعلهم يتبعوك ويبغيو يكونوا بحالك، زعما تكون قدوة للناس. وهذا الشيء اولا كيجيب اتخاذ انطباع حماسي وتبين على رغبة كبيرة منين تبغي دير الحاجة. خاصك تكون قادر تأثر في راسك باش تأثر في الناس. والأمثلة ديال الناس شغوفين ومتحمسين كتير بحال الدعاة، الزعماء ديال شي طائفة، وحتى لي كابو ديال لي زولترا مثلا، كتحس باللي كيدويو بحال الا بقات لهم ساعة وحدة في حياتهم. كان عندهم الحق ولا لا في داكشي اللي كيقولوا، ولكن غير الطريقة الحماسية اللي في التصرف والهضرة ديالهم كتدفعك وكتخليك تمشي معاهم في أفكارهم بلا هواك. عندهم واحد القدرة كتجعل الشغف ديالهم يتفوق على المنطق والواقعية ديال الفرد. تخيلوا معايا التأثير إلا كانت مجموعة ديال الأفراد. بغيتي تخلق أتباع، كون شغوف وصنع للناس طقوس اللي يديو ويضحيو بسميتك على ودا. الشك شي حاجة خايبة، غتعييو راسكم إلا ما كنتوش متأكدين من أفعالكم، قراراتكم والحوايج اللي كديروا. الزهر كيبتسم للناس اللي عندهم الجرأة. إلا خديتي شي قرار صافي ما تشوفش اللور، ما ديرش خدمة ناقصة، تيق في النجاح ديالك، حتى خطأ ما خاصو يوقفك. الجرأة والعزيمة ديالك غيخليوك تكتشف فرص ما تقدرش تخيلها. كيعجبونا الناس اللي خفاف وواثقين من راسهم، ما كتلقاش معاهم المشكل. هادشي لاش ما تهبطوش يديكم، طرحوا اسئله الا ما عرفتوش شي حاجه، ما تخليوش الشك ياكل ليكم دماغكم، غادي غير يعرقل لكم الطريق. اما الجرأة كتيسر وكتزيد بالامور القدام. وهذا القانون ما كيحتاجش للشرح، فإلا بغيتوا تحققوا اهدافكم خاصكم ديروا كل شيء باش توصلوا لهم. بطبيعه الحال غطيحوا في عراقيل، ديروا في بالكم العقبات،
التأثير والمشاكل المحتملين اللي تقدروا تواجهوها، ولكن حاجة واحدة، عمركم تهبطوا يديكم وتستسلموا، والاستعداد هو مفتاح النجاح. هادشي علاش ديروا خطة لحياتكم، قسموا هاد الخطة على أعوام، شهور، وعلاش لا حتى أيام. بهاد الطريقة كتحكموا بالمدى القريب، المتوسط والبعيد ديال حياتكم. إلا كانت الخطط ديالكم غامضة وما واضحاش، العقبة الأولى اللي غتجي في طريقكم غتمحنكم، غتفكروا بارتجال وغتخليو المشاعر ديالكم هما اللي يسيطروا على الوضعيه، وهذا غلط كبير، حيت في الاخر غتنهزموا وغيجيكم احساس كبير بالفشل والاحباط، الشيء اللي بحد ذاته خطير عليكم. ديروا في بالكم ان ما يمكنش للمشاعر يتفوقوا على خطه واضحه خطوه بخطوه. نظموا راسكم، افعالكم ونجاحكم خصهم يبانوا طبيعيين، ما تبينوش للناس اسراركم والصعوبات اللي كتواجهوا في تحقيق شي حاجه كيف ما كانت. يقدروا يشكوا في القدرات ديالكم، كفس من هاد الشيء يستعملوها ضدكم. بالعكس، بينوا بحال الا ما عندكم حتى اشكال في انجاز داك الشيء اللي كديروا، وبينوا كاع انكم تقدروا ديروا اكثر، غير هو سر نجاحكم خليوه ليكم، ما تشاركوه مع حتى واحد ولا غيرجع ضدكم. وهاد الشيء كيجرنا القانون الاول اللي شفنا، حيت غتخليو الناس يتجرؤوا عليكم وغيفوتوكم. بحثوا ومارسوا فن السريه، زرعوا الغموض باش تكون عندكم السلطه وتوصلوا لداكشي اللي بغيتو. ما تخليوش الناس يختاروا في بلاصتكم، خصوصا الا كان القرار ديالهم ما مناسبش مع التوقعات ديالكم. في هاد الحاله الا طحتوا وبغيتوا تاثروا في شي وحدين راسهم قاصح وتبدلوا الراي ديالهم، خليوهم يعتقدوا باللي الاختيار جاي من عندهم، وما فيها باس تقدموا لهم بدائل. بمعنى اخر، كيف ما بغى يكون القرار ديالهم، بينوا لان الخيارات الوحيده اللي كاينه هي الخيارات اللي كتقدموا لهم نتوما، وبطبيعه الحال اللي كتخدم المصالح ديالكم. هاد التقنيه كتستعمل من عند الشركات ويدفعوا المستهلك باش يزيد يشري اكثر. هذا هو المبدا ديال التخفيضات، شري دابا ولا غيغلى الثمن، اما انت راك غتشري. افضل طريقه لاستدراج الناس والتحكم بالاراده ديالهم هي توهموهم بحريه الاختيار. الواقع ما فيه ما يطلبق، وندوي عليه كيف ما كندير دابا عن طريق هاد القوانين 48 ديال السلطه، غيتير الشك وكيعرضني للانتقاد. اما اللعب بالخيال وخصوصا داكشي اللي كيجذب المشاعر بحال الرومانسيه، الكوميديا والاحلام، كيمكن من التحكم في الناس. شوفوا غير شحال ديال الناس والبشر كيكونوا مجموعين ومندهشين في الحلاقي اللي في ساحه جامع الفنا. الناس بصفه عامه ما كيبغيوش يعترفوا بان مصدر مشاكلهم هو راسهم، كتلقاهم ديما كيسبيوها في شي حاجه واحده اخرى، الجو، البيئه، الازمه، السياسه. وكفس من هادشي كيفضلوا يعتقدوا باللي النجاح ديالهم حتى هو ماشي بمسؤوليتهم. الناس كيبغيو اللي يبيع لهم الوهم، هذا هو الواقع. لكل انسان نقطه ضعف وجرحه كبيره في الدرع اللي كيحمي به راسو. هاد الفتحه هي نقطه دخول الناس الخبات السامين والاستغلاليين، وفي اغلبيه الاوقات من السهل عليكم حتى نتوما تعرفوا تطيحوا في هاد الضعف. يقدر يكون شهوه، عدم ثقه، الماضي، شي سر ولا رغبه جامحه، اي حاجه. بمجرد تحديدكم ليه تقدروا تستعملوه للصالح ديالكم نهار اللي تحتاجوه. هادشي علاش خاصكم تدرسوا العواطف والهواجس ديال كل واحد، الحوايج اللي الاعداء ديالكم ما كيتحكموش فيهم، حيت معرفتكم للدوافع اللي كتحرك الشخص بحال الا عندكم السوارت ديال الاراده ديالو. كلشي ديالكم غالبا ما الطريقه اللي كتصرفوا بها مع راسكم هي اللي كتحدد الطريقه اللي غيعاملوكم بها الناس. هادشي علاش باش يعاملوكم كملك تصرفوا بحال الملك، وبطبيعه الحال باسلوبكم الخاص. الا كنتم من المتتبعين ديالي غتكونوا 100% عارفين باللي القوه ديال تاثير الكلمات والافكار على العقل ديالنا كبيره بزاف. هادشي علاش الا ولفتوا على راسكم تصرف معين كتوليو تمشيو على حساب هاد التصرف. الناس ذوي سلطه وقوه كيتصرفوا بحال الا كيمتلكوهم واخا ما عندهمش، وهاد المساله كتعزز الوجود ديالهم. ما تثيقوش المعتقدات اللي كتحد من القدره ديالكم على تحقيق داكشي اللي بغيتو، وما تطيحوش عاوتاني في فخ الغرور والتكبر. لقاو التوازن الصحيح. تجنبوا تكونوا داك الشخص اللي ديما معطل ومستعجل، كتبانوا ما قادرينش تحكموا بمشاعركم وبالاحداث. كلنا عندنا 24 ساعه في النهار، انا، انت، البابا، كل شي بحال. هادشي علاش بينوا على ثقه كبيره وتظاهروا بالصبر باش الاخرين يشوفوا ان الامور كيف ما كان الحال غتقول لكم في الاخر. ديروا بحال داك المفترس اللي كيتسنى الوقيته المناسبه على ما ينقض على الفريسه ديالو. ومن جهه واحده اخرى الوقت هو اختراع ديال البشر، تبتكر باش نتحملوا الامتداد اللانهائي ديال الزمان وتكون الحياه خفيفه علينا في العيشه. وحيت حنا اللي اخترعناه فراه يمكن لنا من واحد الناحيه ينتلاعبوا ينطيعوا ليه، كلشي على حساب حالتنا الذهنيه.
باش نقربكم من الفكرة، على سبيل المثال في الصغر الوقت كيدوز ثقيل وبشويه عليه لدرجة اننا ما كنلقاو ما يدار، ومنين كنكبروا كيضياق علينا وما كنلقاو حتى باش نحكوا ريوسنا. هادشي علاش منين غتفهم ان التوتر الناتج على الانفعالات اليومية منبعث من تحكم الوقت فيك، غيسهل عليك التعامل مع الانفعالات المستقبلية بكل حكمة، وغتصرف بوقتك كيف ما رشقات ليك. منين كتعطيو الأهمية لشي حاجة تافهة فراه كتفقدوا من مصداقيتكم. شعلوا غير التلفازة ولا حلوا مواقع التواصل الاجتماعي ديالكم وغادي تفهموا كلشي. الانتباه ديالكم عنده قيمة كبيرة، ما تضيعوش في اللي ماشي مهم وتجاهلوا التفاصيل اللي ماشي ضرورية. ما حد ما كتعطيو انتباه للخصم المنافس ولا شي مشكلة، ما حد ما كتزيدوا تقويوهم. كيف كيقول ليك جواب السفيه هو السكوت، واللي ما عنده قيمة تجاهلوه. زيدوا ديما القدام، مسار تطوري، وما تخليوش التحليل الذاتي والحوار الداخلي ديالكم يقهروكم. جوج ديال الاشخاص في وقت مختلف من النهار وقفوك في الزنقه وسولوك على شي بلاصه توريها ليهم. الاول لابس جين وقميجه، الشعر مقاد، ريحته زوينه، مأنتك على راسو. والثاني حديت ولا حرج، حالته مبهدله، حوايجو مسخين وكيدوي معاك وفمو عامر بالماكله. حاشا واش نطيحوا من قيمه الانسان، ولكن كي غيكون التعامل ديالك مع كل واحد فيهم. شوف، في المجتمع ديال اليوم المظهر الخارجي مهم بزاف وكيلعب دور كبير بالنسبه للصوره ديال الفرد. بغيتي تكون عندك السلطه ويحترموك الناس، بان في الواجهه ولفت الانظار ديالهم بالهيئه الخارجيه ديالك وماشي بالضروري بالهضره. بحال الرؤساء المحتملين فاش كيبغيو يتقدموا في الانتخابات مثلا، واحسن مثال هو الرئيس الامريكي القديم دونالد ترامب. ما سوقناش في الشخص، ولكن الطريقه والاشعاع اللي باش سوق بها الصوره ديالو تا ولا رئيس، لا من خلال الحماس، اللغه الجسديه، الاشهارات والسواق، كتستاهل التحليل والدراسه. الصراحه في هذا الزمان ما تقدرش تخيل شحال مشاعر الناس كتاثر بالمظاهر السطحيه. هادشي علاش عطي قيمه كبيره للهيئه ديالك، بحال الا كترسم في شي لوحه فنيه، عقل ديما لان صوره وحده كتساوي 1000 كلمه. الا كنتي من صحاب اللي كيفكروا ضد التيار وانتي سيستم، خلي افكارك ليك وما تكشفهم حتى واحد، حيت غتحسس الناس بالاحتقار. غيديروا كلشي باش يدمروك، وفي الاخر غتصدق جايبها في راسك. وخير مثال هو الرابور طوطو والشكايات القضائيه والمشاكل القانونيه اللي تابعوه هاد الايام الاخر على ود التحرر في الافكار ديالو. بالنسبه اللي معارضين معاه، بحال الا ما احترمش التقاليد والاعراف ديال الدوله. نكونوا متفقين معاه ولا لا، هذا ماشي الموضوع ديال هذا الفيديو. في الحقيقه الطريقه اللي باش نفرق بها العالم دايره بحال هكا. كاين اللي غيصحاب ليه باللي انت باغي تبان واعر ومتفوق على الناس، وبحال هذا النوع غيدير كلشي باش يدمرك. هادشي علاش النظريات المتحرره والاختلافات ديالك على الحريات، السياده والقانون غاطمرهم وخليهم لمواليهم. الغضب والانفعال هما اخطاء استراتيجيه خطيره كيخرجوك على السيطره براسك، خصوصا اننا عايشين في عالم كيلزم علينا نبقاو رزان وموضوعيين، حيت طال الزمان ولا قصار غيهرب لك الفريخ الا كنتي كتعصب على كل شيء واي حاجه. على هذا الحساب شنو يمكن لك دير وكيفاش تقدر تستغل هذا السلاح الخطير للصالح ديالك؟ سهله، تعلم تلعب المشاعر ديال العدو ديالك واستخدم حاله الانفعال ديالو. فإلا بغيتي تنتصر في مواقف الحياه، تصرف ديما بهدوء وببروده الدم. تخيل معايا الحاله ديال شي واحد ما تفاهمتيش معاه، هو صار كيغوت وانت بارد ما جايب الدنيا اخبار. فرا هادشي علاش خاصك تعلم كيفاش تخرج الناس على السيطره ديالو، الحاجه اللي كتعصبهم بزاف، البوان فابل ديالو. وغير الهدوء بوحده هو واحد من اخطر الاسلحه في الابتزاز اللي عندك وعند اي واحد فينا. المشكله هي ان بزاف ما كيوظفوهش، ما كيقدروش يصبروا، كيقول لك عنده الدم سخون، ولكن هذاك راه هو اكبر غلط. والناس اللي كيندموا بسبب سخونيه الراس ومشاكل تافهه منهم عدد كبير. كيف ما كان الحال، حاول ديما تبقى مكالمي، غتبان عندك مصداقيه كبيره والناس غيحترموك وغيديروا لك 1000 حساب. بيني وبينك بعض المرات حاجة الفابور تقدر تكون وسيلة للابتزاز ومراوغة اللي تخدع بها على ود شي حاجة. فعلى سبيل المثال في الخدمة، من غير الخلصة ديالك كيجي عندك شي كليان وكيعطيك الفلوس ولا ريحة ولا مكانة وكيتبتك، كيقول لك لا هذه كادو، ما تحسبها حتى حاجة، بالعكس دخلتي ليا قلبي وبالقاسم تستاهل مقتل. اواه، هادشي كامل ليا انايا. في نظرك نتايا واش دارها من قلبه ولا لا؟ وعاوتاني شحال من واحد في حياتك كتعرف عليه جيعان وسقرام؟
واش فايت ليك سمعتي بمقولة ما كاين حتى حاجة فابور في هاد الدنيا؟ في الحقيقة ما كاينش شي واحد كيجي وكيعطيك شي حاجة فابور غاكاك. شنو زعما عجبتيه؟ غالبا وضروري ما كيكون ورا هاد العملية شي مقابل، وانت اصلا لاش غتزيد تقل على كتافك بالاحساس بالذنب ولا الامتنان لشي واحد؟ شوف، ما تحمقش راسك بزاف. الحاجة اللي عندها قيمة عندها ثمنها، وإلا احتاجيتي شي حاجة سير خدم عليها وشريها. ما عندك ما دير بحاش الفابور منين كتقبل بشي كادو من عند شي واحد، بحال الا كتوجد راسك في التنازل على شي طلب مستقبلي وفي احسن الظروف. عقل مزيان، حيت اهم حاجه بالنسبه للسلطه هي الاستقلاليه في اتخاذ القرار والحريه في المناوره كيف ما بغيتي. الناس بصفه عامه كيقدروا الحاجه اللي اصليه وكيحتقروا التقليد، بحال فاش كتبغي تمشي تشري سبرديله من القريعه ولا شي محل وكتسول واش هذه بروميير ولا دوزيام شوا. بزاف منا كيعرف على الاقل شي واحد في حياته بحال هكا. كتكون اسيدي غادي انت وداك الواحد مثلا في الزنقه وكيبدا عليك هاد المحل ديال الوالد، هاد الريستورون ديال خالتي، هاد الحانوت ديال ولد عمي، وهو مزلوط. كتبغي تمرمق معاه وتقول لي وانت شنو درتي في حياتك من غير تصيلتك؟ فإلا كنتي ولد عائله عظيمه عندها قاع وباع ودارت انجازات كيف ما بغات تكون، خاصك دير كثر منهم وما تبقاش مخبي ورا الانجازات ديالهم وشنو داروا هما. خاصك دير كل ما بجهدك باش ما تسمعهاش ورا ظهرك. هذاك راه غير با هو اللي دارها ليه. الماضي، العجز والفشوش كيمنعوا البطل الشاب من احتماليه صنع العالم الجديد الخاص به وكيفرضوا عليه يكمل في داكشي اللي بداوه الناس من قبله. فراه ماشي مشكل تكمل في شي مشروع داروه داركم مثلا، ولكن دير احسن من الناس اللي دازوا قبل منك وبزاف. فتخيل معايا الافتخار، القوه، الهيبه والسلطه اللي كتحصل عليهم منين كدير شي انجاز كبير جاي من عندك. كل دار فيها كيدار. هادشي لاش غالبا بزاف ديال المشاكل العائليه كتلقى ديما وراها شخص واحد مبلبل وفيه الصداع. المشكله مع هاد النوع السلبيه ديالهم كتعادي ولا تلقيتيهم احرار غينشروا الحقد ديالهم بين الناس. الا كنتي كتعرف شي واحد بحال هكذا حاول تعزلو وتبعدو عليك ما امكن، وفي نفس الوقت غيكون مثال لكلشي. ضرب السارح وكاع الحواله اللي دايرين به غيهربوا. طبيب مختص في العلاج الاسري كينصح العائلات باستبعاد داك الشخص اللي كيخلق الاضطراب والفوضى. كيطلب منهم باش يعزلوه على التجمعات بحال في اوقات الماكله مثلا، يبعدوه على الطبله بشي 2 متر ولا 3. وهاد القضيه كتضرب بها عصفورين بحجره واحده، حيت من واحد الناحيه المبلبل كيتربى وكيتعلم الاداب وفي نفس الوقت كيكون مثال للافراد الاخرين. هادشي لاش في المسار السلطوي ديالك الا تعرفتي على المحرض ولفتي عليه الانظار غتكون حققتي انجاز كبير من العناصر الاساسيه في اي لعبه استراتيجيه، واللي هي تعزل الخصم ديالك. بحال في لعبه سترونج الا بغيتي تربح خاصك تحاصر الملك. دابا الا جا عندك شي واحد وبغى يقنعك باش تشري من عنده شي حاجه وبدا كيبزز عليك وكيقول لك خود لا والله حتى تاخذ وحلف لا يطلق منك، واش غتشري من عنده ولا لا؟ بيني وبينك تقنع شي واحد بشي حاجه عمرها خصها تكون بالغوات والتبزاز، ما كتصدقش. خاصك تمشي بالهداوه وبالعقل، دير بلاصتك في بلاصه الناس وتعلم تواصل معاهم بالتعاطف باش يمكن لك تاثر فيهم. وإلا بغيتي تطور هذا الجانب من شخصيتك انت في القناه المناسبه. منين كتجذب شي واحد وكتفتنو بشخصيتك كيبقى تابع ومخلص ليك، وهذا هو الدور الاساسي ديال الشخصيه الكاريزماتيه. بغيتي تكسب الناس تفهم النفسيه ديالهم، احتياجاتهم، المخاوف، نقاط القوه والضعف ديالهم، حيت في الداخل ديالنا حنا كاملين دراري صغار كتحكمنا مشاعرنا. هادشي لاش ديها في الاحاسيس ديالهم. اما الا تجاهلتيهم ما غادي الا تنمي الحقد والكراهيه ديال الاتباع ديالك ضدك. حاجه وحده، ما تنفعلش والدم سخون، تصرف ديما بهدوء، وعلى العكس حرك المشاعر ديال المحاور ديالك. الا كان عدوك فر الغضب، تأنيب الضمير، الغيره هما الاسلحه الاخلاقيه اللي عندك ضده. فاش كنتي صغير شحال من واحد تخصمتي معاه كثر كاع ضربتي معاه شد لي نقط عليك حيت عوج ولا عوجتي فيه، زعما عيبتي الصوره ديالو ولا ديال الوجه ولا هضرتو مثلا. المرايه كتعكس الواقع وفي نفس الوقت اداه زوينه للخدعه تقدر تستعملها ايجابيا باش تكسب الناس ولا باش تنفرهم. فمثلا منين كتوظف هاد التقنيه لاعدائك بتقليد تصرفاتهم كتبرزطهم وكتخرجهم على السطر. غالبا التاثير الا ما كانوش عارفين هاد التقنيه وقليل اللي كيعرفها هو غيتعصبوا وغيجهلوا، غيحسوا
كيحسوا بالاستفزاز. اما الا كنتي باغي تكسب الناس وتقرب منهم، هاد التقنيه كتلقاها في اسرار اللغه الجسديه. كيقول لك الحركه اللي دارها المحاور ديالك ديرها. مثلا كنتو جالسين ودار رجل على رجل، دير بحالو، دير حتى انت رجل على رجل، جمع يديه جمعهم حتى نتايا، ضحك بشي طريقه معينه، ضحكت انت تقريبا بنفس الطريقه وهي غاده. ولكن ما تعيقش، ديرها غا بالفن ولا غيشك فيك وغتبان شويه حميمق. بصفه عامه في الحالات بجوج، الشخص اللي كدوي معاه غيفقد التوازن ديالو يا بالغضب يا بالانفتاح، وفي الاخر كيف ما كان الحال انت اللي غتخرج منتصر. اي واحد هضرتي معاه دابا واعي بضروره التجديد، وواعي بان الانسان خصو يطور من راسو ويتعلم حوايج جداد يفيدوه الى اخره. اما في الحقيقه في التعاملات اليوميه ديالنا كنلصقوا وكنعضوا بسناننا وبجهدنا كامل في العادات ديالنا وفي داكشي اللي ولفنا عليه، ويجي شي واحد ويحاول يفرض عليك التجديد ويدير لك درس وموعظه ما غتقبلهاش، غتخلق فيك ثوره وغدير كلشي باش تدافع على العادات ديالك. البشر كائنات عاداتيه وروتينيه. الا كنتي في وضع كيسمح ليك باتخاذ القرار في تغيير شي عاده قديمه، عطي احترام للماضي ديال الناس ودوي لهم على التعديلات وماشي التغييرات. الا بغيتي تشرب الدواء لشي واحد، زيد شويه ديال العسل في الكاس. ما كاين ما صعب ما خطر ما اكثر عرضه للفشل من انك دير للناس انظمه واعراف جديده. فإلا بغيتي تبدل شي قانون قديم بواحد جديد، بين ظاهريا انك حتى انت معصب بهاد التعديلات وكتقدر قيم الماضي، والتغيير غيدوز كريم بحال الزبده. خطر كبير يشوفوك الناس متميز عليهم، والاخطر هو تبين باللي ما عندك لا عيب لا نقاط ضعف. الحسد غيولد في قلوبهم العداوه. دير العكس، حيت الدهاء الحقيقي هو تبين عيوبك، ولكن ماشي كلها، وماشي اللي كتضرب شخصيتك والسمعه ديالك. بحال مثلا تقول ان الضعف ديالك هو كتبغي كلشي يكون مرتب ومقاد. الفكره هي تبين للناس انك واحد منهم وانت عندك نقائص بحالك بحالهم باش تكسب الدعم ديالهم ليك. الموتى هما الوحيدين اللي ما كيغلطوش. ما تتباهى على الناس، ما تكبرهم عليك، ما يحضي راسك من الحسد والتابع، حيت غير المحاوله ديالك باش تكون احسن نسخه من راسك والرغبه ديالك في تطوير شخصيتك ولا تحقيق النجاح غيجيب ليك الغيره من عند بزاف ديال الناس. بعد غير لو وصلتي حتى لهنايا في هذا الفيديو كنهنئك وكنصفق ليك ومن قلبي، حيت ما فيها شك انك مهتم بالنجاح ديالك كشخص. وخليها بيني وبينك، حيت الناس اللي نيتهم خايبه منهم عادات. الاغلبيه في من سيربح المليون كيخرجوا زاويين، فبلاص ما يستقروا على الرباح المناسب للنيفو اللي وصلوا ليه، بقوه ما هما متحمسين وفرحانين كيتغروا، وفي الاخر كيخرجوا صباط بلا ريال لا جوج. صدق من قال المهم هو المشاركه. غالبا ملاحظات الانتصار هي اخطر وحده، حيت الحماس الزايد كيدفعك للغرور، والثقه الزايده لدرجه انك كتولي باغي تفوت الهدف اللي طمحتي ليه في الاول. كاينين جوج حالات ما ننصحكش تاخذ فيهم قرار نهائيا ولا غتندم ندامه كبيره. الاولى هي تكون فرحان بزاف اكثر من القياس، والثاني معصب طالع عليك الدم. بحال القانون 46 غتجبد عليك النحل وغتخلق حسات صعيب عليك تربحهم كاملين. بطبيعه الحال فرح مع ناس باغيين لك الخير، وفي نفس الوقت دير في بالك ان كل قصه زوينه عندها نهايه، وقيت الفرحه حتى هي. تعلم تحبس وتوقف وانت منتصر، وإلا بغيتي تفرح من جديد قلب على تحدي جديد. ناس ناجحين وعندهم السلطة بحال جيف بيزوس، إيلون ماسك وبيل غيتس قادرين يسيروا التطور ديال الأحداث إلا ما كانوا هما اللي كيخلقوا الأحداث. ما كيراهنوش على الاستقرار والدوام، حيت بالنسبة لهم كل شيء كيتبدل. كيخطوا لكل حاجة بالسباقية وفي كل ضبابية، لدرجة أنهم واخا معروفين بزاف وعندهم منافسين كتار، إلا وأن حتى واحد ما كيعرف عليهم شي حاجة حتى كتجي الضربة ديالهم من السما. أفضل طريقة تحمي بها راسك هي تكون كتدفق بحال الماء، كتنصهر مع أي جسم وما عندك حتى شي شكل معين. كون ديما في حركية باش ما يمكن لحتى واحد يتنبأ بأفعالك. تقبل حقيقة أن حتى حاجة ما أبدية وثابتة في الحياة، وما كاين حتى شي قاعدة في السلطة لحقيقة أزلية. ساير التغييرات، حيت أساليب الانتصار ما كتعاودش ولكن كتغير باستمرار. العسكر ما عندهمش تشكيل محدد بحال المال اللي ما عندوش هيئة دايمة. القدرة على التكيف وتغيير الأسلوب في مجاراة الخصوم والأعداء هي اللي كنسميوها بالعبقرية. نتلاقاو في الفيديو الجاي بأفكار جديدة. تهلاو.